Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب $36 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. ممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36، ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24 أو الاثنين ب $30 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. Easy Pro 4 in 1 هي مكنسة وممسحة وشفاطة وبتعصر بنفس الوقت. ما بقى مضطرين نكنس وبعدين نمسح، ننشف الأرض أو الباركيه. مع Easy Pro بتمريقة وحدة بتكنس وبتمسح الأرض، بتنشف وبهالبساطة والسهولة. Easy Pro بتشتغل على حيلا نوع بلاط، رخام، باركيه أو فينيل. Easy Pro بتشيل كل الأوساخ والغبرة والمي وحيلا سائل بثواني قليلة. هالمكنة ال high quality مكفولة لمدة سنتين وبتحصلوا عليها ب $29 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنعرف انه كل اعصاب جسم الانسان موصولين بالاجرين، وكلنا بنحب نعمل foot massage. هال foot massager مزوده ب pack فينا نعبيه مي اذا بدنا، كما فينا نعمل foot massage بلا مي. وفي حال بدنا مساج مع مي بنقدر نخليها على حرارتها الطبيعية، وفيها ال foot massager تسخن المي كمان اذا حبينا. وال pack كعبه كاوتشوك لحتى ما تسحط الاجر ابدا. نحن ما قلنا الا ندورها ونحط اجرينا فيها، كما انه مزوده ب rouleau متحرك لحتى نعمل مساج للاماكن يلي بدنا نعمل لها مساج بكتير دقة. فيها زر على الواحد بتعمل بس مساج، على اثنين بتسخن المي مع whirl يعني بتفقفق، وعلى ثلاثة بتعملنا مساج مع whirl بمي فاترة. رائعة بالشكل والأداء هال foot massager، فيكن تحصلوا عليها ب $60 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery وين ما كنتوا بلبنان. في كتير أوقات بصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا ريفلكس كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. ريفلكس كريم فيكم تحصلوا عليه ب $45 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على بست سيلر على 01 44 55 55. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخذ مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع ايربيلو ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbeads، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخذناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا ايربيلو. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما إنه بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. فيكن تحصلوا على ايربيلو ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على بست سيلر على 01 44 55 55. تراستي كين هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39. مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شي منه قادر يعمله. رح قلكم كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا. بيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوء متحرك لفوق ولتحت. ثالثاً بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها أسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الإيد، خاصة الأشخاص الكبار بالعمر لأن على أكيد رح يكون عندهم صعوبة إنه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا على بست سيلر على 01 44 55 55 واحصلوا على تراستي كين ب $39 بس، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على بست سيلر على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.